بسم الله الرحمن الرحيم. نحاول نشوف وين الشورت الموجود في هذا الجهاز ان شاء الله ونحل المشكلة. انا شفت انه هذا المكثف اصلا ما عجبنيش شكله بصراحة. المكثف اللي فوق هذا شكله مش لهالدرجة ونس. بس تعال نشوف برضو شو الكاميرا الحرارية بتقول. خلينا نروح على الكاميرا الحرارية حتى اللوح. بدي اشتري بكابل اي باور، مع اني انا كابل الاي باور مش لهالدرجة بحبه بصراحة، لانه في نظام حماية، ونظام الحماية بيعمل مشاكل. بس للي غرضنا راح يكفي من غير ما ارفع الموسفت. انتبهوا شباب، من غير ما ارفع الموسفت. انا مش شايف انه في حاجة لرفع الموسفت. اكيد الموسفت راح يحمى اول شيء، بس هذا لا يعني انه لازم احقن، لازم ارفع الموسفت. انا مش راح ارفع الموسفت، بجرب اشوف شو بصير معنا. اذا لا، بحقن خط الفي سي سي مين نفسه برضه من غير ما ارفع الموسفت. يعني على كل الحالات مش راح ارفعه ان شاء الله. تمام، تعال نشوف. طبعا اول اشي راح يحمى هو، اكيد احنا هذا الاشي فاهمينه. بسم الله الرحمن الرحيم. الكابل بعتقد مش قاعد منيح. بطاريات الثمانية، كونكتور بطارية الثمانية عجيب جدا. عجيب يا اخوان، عجيب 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 رهيب. عصبن بعصبن بعصبن درجات. طيب انا حاكن هن. انا اسف، شابك التلفون على الباور سبلاي. في عندي هنا حرارة. في عندي هنا حرارة اللي هي الموسفيت اكيد. بس مش هذا موضوعنا. احنا بدنا الحرارة اللي اصلها، او اللي هي عبارة عن يمكن يكون مكثف جنبه. طيب تجرس موسفيت واضح. مش رايحين نشتغل فيهن، مش هن موضوعنا. طيب حيث هيك راح اسحب سلكين عن الجهاز من غير ما ارفع الموسفيت، واحقن خط الفي دي دي مين، ونشوف ان شاء الله شو بصير معنا. كمان تحت الكاميرا الحرارية. برشح انا، سامحوني شوي على صوتي. انا اخذت البروب، سلكين البروب اللي هن تبعت الباور سبلاي. سلك بروب شباب تبعت الباور سبلاي. ببساطة جدا. ده بلمسهن ببعض، بعطي شورت كامل الباور سبلاي. نرفع بس شوي التيار. تمام، عندي 4 فولت، 3 امبير تقريبا. شوف محل نحكن منه، محل يبقى مليح على اللوح، واضح. ممكن ممكن منطقة الشيء هذا. بس قبل اعطينا نشغل الزد اكس دبليو، نطلع وين في عندي كمان محلات. شوف اصلا انه الزائد انه الناقص فيه. انا بعرفش اقطابه، مش حافظهن. بس يعني برضه من نظرة مبين انه هذا المكثف شكله مش لهالدرجة حلو يعني بصراحة. مبين عليه عاملها ومشرط الجهاز. هذا المسفت اللي حمي معنا. طبعا المسفت هذا بيحمى اصلا لانه ما فيش يعني تحته ارضي، فيش ارضي، فيش وين يروح في الجهد اللي نازل عليه. فيش وين يروح فيه لانه فيش ارضي.
بتخزن في داخله، بيحمى بزيادة، ببين يعني هذا الشيء عليه. بس الفكرة انه كل الشباب زي ما قالها ابو غالب الله يمسيك بالخير، محمد نعامني، زي كل الشباب تعودوا انه خلص لازم يرتفع الموسفيت هذا. مش عارف ليش، انا بصراحة مش عارف ليش. طيب زد اكس دبليو فتحة، تعال نروح على زد اكس دبليو ونشوف مع بعض على السريع. ايفون 8 انتل بلس، اسف ايفون 8 بلس، خلينا نقول له ايفون 8 بلس انتل، ونشوف خط الفي دي دي مين، وين وين ممكن نحكي. هاي خط الفي دي دي مين. اه مكثف في دي دي مين هذا، طبعا اكيد. بالجهة الثانية شوفي عندي طبعا في دي دي مين متشعب في كل الجهاز، فتوقع في كل النقاط اللي انت شايفين يبقى في عندك مشكلة هنا. على كل الأحوال أنا رايح أحكي إن شاء الله أخذ أخذ الواي فاي كالناقص تبعي والزائد تبعي الكتب هذا للمكثف إن شاء الله. برجع على الكاميرا الحرارية. آسف. ونتوكل على الله ونشوف شو بصير معنا. بس ننزل الحساسية شوي بحيث إنه يبين معنا أسرع. طيب كنا الناقص راح فوق الواي فاي أو فوق الناند أو شيلد، مش مشكلة، بأثرش. والزائد تبعينا راح يكون على المكثف. حقنت ما بينش معي حاليا. تعال نوسع الدائرة، ننزل الحساسية كمان شوي، نبين كل الجهاز من الزاوية من هون. اعتقد بين اشي بس انا ما شفتوش. حرارة فيه بس مش واضح بالضبط من وين الحرارة جاي. تعال نعمل اشي ثاني، او بتعرفوا شو، تعال ناخذ زاوية ثانية، تعال ناخذ محل ثاني. وين في عندي كمان في سي سي مان. انا اسف. الحمد لله. في عندي هنا ملف، في عندي هذا المكثف الصغير، وفي عندي طبعا مكثفات اللي حوالين الاوديو الصغير. إيه كمان في دي دي من. طيب هاي المنطقة برضو ما كشفناش عنها.
اللي هن هذول المكثفين عليهن شورت اكيد. ايش الافوميتر تبعي مطفي؟ طيب عليهن شورت، هذا اصلا شكله مش معجبني. ممكن نحكن عليه. في عندي هان تيست بوينت كمان ممكن نحكن فيها. نحكن على التيست بوينت، نحول على الكاميرا. تيست بوينت ايضا ممكن تكون ممتازة لإلنا. شايفين حرارة تحت المعالج، حرارة بلشت تحت المعالج. شوف عندي هنا اهو، او بالجهة الثانية هان كمان ممكن. تعال نفتح الشيلدم ونشتغل بشكل اضبط واصح. انا متوقع افتح الشيلد هان الاقي بحر مي، مش عارف ليش احساس. منطقة ضيفة الحمد لله. لحد هسه لا، خابت التوقعات واحسن. طيب شوي شوي شباب، اوعوا تستعجلوا بهاي اللحظات. انتم مش شايفين معي الحمد لله. طيب احنا فتحنا الشيلد اللي هنا بس ما عملناش شيء اكثر من هيك. فتحنا الشيلد اللي هنا، نطلع على المنطقة ونشوف شو الوضع. اتوقع رايحين نحكي كمان مرة ونشوف اذا في اشي هنا بيحمى. بس بتعرفوا شو، على كل الاحوال انا هذا المكثف مش معجبني، ف مش راح اخليه. مش راح اخليه، راح ارفعه وافحص. وانا بعرفش اصلا اذا في مكثف هان واذا في حدا رافعه من قبل. اعتقد هذا كان في محل يمكن رافعينه. طيب اما رفعناه، تعالوا نفحص كمان مرة نشوف شو وضعنا. ما زال في شورت. طيب
نشوف إحدى المكثفات هان، ونحكي هاي المنطقة ونشوف شو وضعها. منطقة البي ميو بس باند والباور. في عندي هنا كمان تيست بوينت اللي هو هذا. مش عارف، بس خايف شوي احكن لانه ملان مكثفات حواليه، كله احكن عليه وخلاص. يلا نجرب. يلا نجرب نحكي عليه ونشوف شو بده يصير. كليب بس على كاميرا حرية. ونشوف. اه، بس باند بي ميو شايفين. بس باند بي ميو طبعا واضح. باور بس باند بحمى. فين كمان مرة. إيه، الباور بس باند، او ممكن يكون مش الباور بيس باند نفسه، ممكن يكون المكثف اللي جنب الباور بيس باند برضه شكله مش حلو. طلع عليه شكله عليه يعني عن جد فعلا زي اللي زي اللي ماكل هو اشي بعرفش بالظبط. شايفين شكله من هان محروق. بلغتنا بفلسطين احنا بنقول عنه فاكع. من هان. تمام. بتوقع لحظة بس اشوف هو اصلا هذا في سي سي مين. اه طبعا. طبعا في سي سي مين اللي هو سي 504 في دي دي مين او في سي سي مين، مش مهم شباب يعني. نفس الاسم احنا تعودنا عليها في سي سي مين من الايفون 6. تمام. هذا المكثف مش مزبوط اصلا. الحمل والحرارة كلها من هنا بتيجي من هاي الزاوية. فتعال نطلع المكثف من المنطقة وبعدين نشوف شو بصير. بجوز انه الباور بس ما يلزمش ان نرفعه. بجوز فيش لزوم ان نرفع الباور بس بند. فليش نشتغل بزيادة شغل. بلزمش. الزبون صاحب الجهاز بده البيانات الموجودة فيه. طلع بمنتهى السهولة. انتم ملاحظين ليش بالكم؟ طلع بمنتهى السهولة انه خالص. تعال نفحصه. ثواني بس نشوف بالفعل عليه شورت ولا لا. شو معانا؟ عارفه. اه عليه شورت. طيب طلعنا من اللوح. تعال نشوف اذا اللوح نفسه الشورت موجود ولا مش موجود. نروح كمان مرة للمكثف حبيبنا اللي هو مكثف الواي فاي، ونشوف شو الوضع. جهاز زي ما انتم شايفين طلع من شورت. ايه، تعال نحاول نشغله ونشوف ان شاء الله شو بصير. زي ما فهمتكم الزبون او صاحب التلفون بالنسبة له اهم اشي هنا البيانات، مش التلفون نفسه. إيه، الله اعلم.
هاي البطارية اعتقد بدها تعباية فيش فيها كهرباء، اعتقد. بس احنا ان شاء الله نحاول حاليا بس نحط اللوح على السريع ونعطي بطارية، ولا عارفين شو، لما بلزم على الباور سبلاي نشغله وخلص، حتى نعطيه الشاشة بس، نحط شاشته عليه. اوه، ناخذ كابل اي باور. فكل اللي كان مقصود من الفيديو شباب انه بلزمش ارفع انا الموسفيت واعمل له كفلة وافحص عن طريق. طبعا انا عارف انه مقدر موقف الناس اللي بتحب تفحص عن طريق البطارية، يعني انه تحط الكابل تبع البطارية بس، يعني انه تفحص عن طريق بس مش عارف ليش صراحة، يعني مش شايف اي منطق من ورا الموضوع. وكان في جدال بيني وبين اصحابي في النخبة، انك تطلع شورت هذا مش اشي صعب شباب. تحكي بدك تحكي المسار نفسه وتطلع وين في عندك حرارة ازيد، وبالاخر بيلتكى يعني. كل الموضوع انك تشتتش بشكل عشوائي. الجهاز سحب 0 او خلينا نقول 8 ملي امبير من غير ما اشغله، بس مجرد ما شبكت الباور سبلاي. تمام، سحب 8 ملي امبير، يعني في تسريبي. خلينا نقول حاليا اشتغل الحمد لله معنا، بس في تسريبي. هاي التسريبة طبعا مش راح نخليها. تسريبي مشكلة بتفضي بطاريات، ممكن تسخن جهاز، ممكن مستقبلا تعمل مشاكل في محلات ثانية. لا، تمام. تاتش فيه، تاتش فيه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بس أنا بدي أطفي الباور سبلاي. لا، جهاز اشتغل 100%. من هان فيش مشكلة، نقدر نطلع المادة الموجودة فيه، فيش مشكلة نقدر نطلع نعمل باك اب للجهاز. بس المهم جدا نعرفوا انه ليش في تسريبة في التلفون، في تسريبة صغيرة يعني 8 ملي امبير. 8 ملي امبير مشكلة، ممكن تسبب مشكلة. فتعال ناخذ البورد ونحاول نفهم 8 ملي امبير هذول من وين جايات. ايضا راح نستعمل الكاميرا الحرارية عشان نعرف من وين جايات، لانه بصراحة الفولت من الواطيات هي لعبتها يعني. صفر. ايه، اه لا مش مشغل انا، ولا صفر. دير. لا، صفر تمام، فيش تسريبة. شوي كمان مرة، نضوي. صفر. طيب الحمد لله رب العالمين، اشتغل معنا الجهاز. إيه، هذا كان درس اليوم او فيديو اليوم شباب. إيه، فيديو ديمين. بس ملاحظة صغيرة وبكررها، انه بلزمش ترفعوا بلزمش ترفعوا المسفت. المسفت في نهاية المطاف ما فيش لزوم لرفعه شباب. احكنوا خط الفي دي دي مين. طرق فحص الحرارة ان شاء الله، ان 4 او 5 طرق راح نعمل عليهن فيديو خاص فيهن. الكاميرا الحرارية زي ما انتم شفتوا سريعة جدا بالشغل، بس في ايضا الرزينة ممتازة وبتبين شورت من هالنوع. ورك الترمي ببين ورك من ببين اسف شورت من النوع الفلكس. ايضا انا شوف ما جربتوش ولا مرة اشتغلت فيه الفلكس الصراحة، بس يعني على نفس نمط الرزينة بيشتغل. في ايضا الكحول كمان بينت شورت من هالنوع. يعني في عدة طرق باختصار، لكن احنا اخذنا طريقة بسيطة وان شاء الله تكونوا استفدتوا. كان معكم اخوكم مصطفى خزران، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.